لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس شاهد لحظة وفاة الفنان المصري الشهير والملحن الشهب حازم عادل التي صدمت وابكت الملايين من الشارع المصر والشارع العرب كانت صادمة ومبكية على الجميع خبر رحيل الفنان والملحن حازم عادل المبكية وحزن كبير على كل محبي والشارع المصري والشارع العرب كانت صادمة ومبكية على أسرته وعلى أصدقاء وكل محبي والشارع المصري والوسط الفني والجميع ابكى عليه بقوة حين علم خبر رحيله ولحظة وفاته كانت صادمة على الجميع في المستشفى وأبكى الجميع كل محبي الشارع المصري والشارع العربي الملحن الشاب الذي كان يطمح في المزيد من التلق في الفن المصري الحزن يخيم على الجميع الشارع العربي والشارع المصري الشاب والفنان حازم عادل صاحب العمر الثلاثون عاما وفاته ملحن الشاب حازم عادل وطرق حزنا كبيرا إلى الأبد في الجميع الشارع المصري وأحزن وأبكى عليه بقوة سينيورست عبد منصور وقد أعلن خبر الوفاء عبر حسابه على موقع التواصل الاجتماع فيسبوك وأطرب الملحن الشاب حازم عادل عن عمر ينهاز الثلاثين عاما وأعلن على سينيورست عبد منصور خبر الوفاء عبر حسابه بموقع التواصل الاجتماع فيسبوك وكتب منصور نعين حازم عادل لحول ولا قوة إلا بالله حازم عادل توفي صحبي الجميل الملحن الشاطر والصوت الحلو اللي كان كله طموح يعمل حاجة وأضاف لسه فاكر لما كان طيفنا بعد زا هو يسوى لسه فاكر وهو بيتصل بي اسمعني لحنا لكلماتي وفرحات كانت قد إيه وقتها ربنا يرحمك يا حبيبي ربنا يرحمك يا حازم ويجعل مسواك الجنة ونعيمها ما تزعش على اللي خلقك ربنا يرحمك مع السلامة بسطحالة من الحزن الشديد على الفنان والمطرب الملحن حازم عادل الذي سطر حزنا كبيرا على الجميع والشارع المصري في كامله رحل على عالمنا وترك حزنا كبيرا في رسالته الحزينة وآخر أمنيات الملحن الشيب حازم عادل لم يحققها قبل رحيله رحل على عالمنا أمس 19 نوفمبر الملحن الشيب حازم عادل الذي شارك من قبل ببرنامج أرب يدل وقدم العديد من الحفلات الفنية وكانت آخر أمنيات للراحل حازم عادل والتي أعلن عنها عبر حسابه بموقع فيسبوك وتداولها أصدقاء عبر إعلان خبر وفاة وهي أن يكون مطربا وملحنا مشهورا في هذا العام ونص أمنيات حازم عادل هو السنة دي بقى أشهر ملحن ومغني إن شاء الله وعلن الفنان عبد منصور عبر حسابه بموقع فيسبوك وفاة صديقه الملحن حازم عادل قائلا لا حول ولا قوة إلا بالله حازم عادل توفي صاحبي الجميل الملحن الشاطر والصوت الحلو اللي كان كله طموح يعمل حاجة لسه فاكر لما كان ضيفنا بعد دافويس وضافه ولسه فاكر وهو بيتصل بي سمعنا نحن ألماتي وفرحتي كنت قد إيه واتهى بنا يرحمك يا حبيبي بنا يرحمك يا حازم ويجعل مسواك الجنة ونعيما ما تزعش على اللي خلقك بنا يرحمك يا حبيبي وسط رحالة من الحزن الشديد على الجميع الشرع المصري بكامله الملحن الشاب والفنان الجميل حازم عادل نجم برنامج أرب أديول وسط رحالة من الحزن على الملايين الشرع المصري بكامله هذا الفنان الجميل الذي ترك حزنا كبيرا إلى العبد في أعناق الجماهير المصرية والعربية وطلب الجميع الشرع المصري أدعوات إلى الفنان الجميل بالرحمة والمفرة وقراءة الفاتحة وفاته أحزنت كل العشاق وكل محبي هذا الفنان الذي كان ينفق أموالنا كثيرة في الخفاء على الفقراء والمساكين من نفاقته الخاصة حين عالم الفقراء والمساكين كانت تصادع على الجميع والشارع المصري بكامله بعد خبر وفاته كان رجل طيب كان محبوبا جدا من الجميع الملحن الشاب حازم عادل الذي سطر حزنا كبيرا على الملايين والشرع المصري والعرب كان رجل طيب محبا جدا إلى جميع الأسرة وكل أصدقائه ومحبي نعوه بكلمات حزين وما سرع رحل عن عالمنا خازم عادل بعد صراع طويل مع المرض وأبكى الجميع الشرع العربي والمصري بكامله في هذا الرحيل سطر حزنا كبيرا معارما على أسرة وكل محبيه والجميع طلب له أدعوات له بالرحمة والمغفرة وقراءة الفاتحة على روحه كان رجل طيب والجميع يشهد له حين علموا بخبر رحيله كانت الصدمة وآخر كلمات الفنان القضير حازم كانت صدمة على كل محبي والملايين والجميع نجم زافويس الملحن الشاب حازم عادل الذي ترك حزنا كبيرا وعميقا على أعناق المصريون والجميع وكل محبي من ألحاء العالم الملحن الشاب حازم عادل لجم برنامج أرب أدهل قال الفنان الذي ترك رسالة إلى كل محبي في آخر كلماته طلب جميع الشرع المصري بعد وفاته الدعوات له بالرحمة والمغفرة والدعاء خير على الميت والحية والدموع تضفلق من عيناء الملايين والجميع في خبر رحيل هذا قال الفنان الشهير الذي سطر حزنا كبيرا على الملايين الملحن الشاب حازم عادل رك حزنا كبيرا إلى جميع الشارع المصري والشارع العربي والحزن يعم على الملايين والجميع في رسالته المكتوبة بخط اليد لا تنسوني بالدعوات إن الدعوات رزق إلى الميت والحية قبل رحيلها وكانت الصدم العارمة على الملايين والجميع الشارع المصري والشارع العربي طلب له الدعوات له بالرحمة والمغفرة وقراءة الفاتحة وحين علم أزقاءه وكل محبيه الملحن الشاب حازم عادل صاحب العمر الثلاثين عاما تصدمة على الرئيس عبد المنصور على خبر الوفاء عبر حسابه بموقع التواصل الاجتماعي كانت صدمة كبيرة على الجميع وعبر عن حزنه وخالص تعازيه إلى أسرة المطرب الملحن الشاب حازم عادل وعبد المنصور يعلن خبر وفاة الصديق الغالي المطرب الملحن الشاب حازم عادل أزقاء التواصل الاجتماعي بحزن أعمير على هذا الشاب وكتب منصور نعين حازم عادل لا حول ولا قوة إلا بالله حازم عادل وفيا صاحبي اليميل الملحن الشاطر والصوت الحلو اللي كان كله تموح يعمل حاجة رحم الله الفنان القدير حازم عادل ولحظة وفاته كانت صادمة على الملايين الشرع المصري إن لله وإنا إليه راجعون شكرا شكرا